مرحبا بكم البنات في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. جيتكم بفيديو جديده راح نشارك معكم بيجامات اللي مخبيه في الجهاز تاعي. كما تعرفوا لازم تشريو فيديو بلوتو ماشي فيديو، لازم تشريو بيجامات اللي يخرجوا عليكم واللي تبغيوهم، يعني ما تشريوش كولور ما يكونش راح تلبسوها ولا يعني في الشك، يعني ابخي ان يعني تجبدوها تكرهوا منها، ولا ان كولور اللي يعني ما كيش ملفه تلبسيها وبالك تكرهيها. دونك اشري اللي السور، يعني بعد السنين اللي كي تجبديها تبقاي تنبهري فيها. هذا واش حبيت نقول لكم. راح نشارك معكم البيجامه الاولى. هذه هادو البيجامات كامل شريتهم. هذه جاتني كادو من فرنسا. هذه جابتها لي بنت عمتي كثر خيرها، طلت لي على قلبي انا نبغي الكري وهي جابتها لي كري. هذه البيجامه كما راكم تشوفوا جايه تريكو سامبل هكذا منه، وفيه لي زيلاستيك منه ومنه ثاني سامبل كامل. هذه تاع الشتا، يعني تاع كاس حليب بالشوكولا والثلج يطيح الله الله. هذه شريتها لي من برايمارك، شريتها لي 10 اورو 10 اورو. جايه سامبل هكذا، جايه حنينه الله الله الله. هكذا جابتها لي هي والبنطالون تاعها. هاوليك البنطالون فيه لي زيلاستيك منه، هاوليك هكذا شبك. بون هذه لا بروميير عندي هي اون غري، نحطها هنا. نبدا لكم بن هذه شريتها الشتا اللي فات. هادو اللي خرجوا فيهم البوبونات والريش والحاله، شوفوا باغي تبان لا كولور. هذه في السومون من بال كولور هكذا. هاد البوبون يعني جيب من الداخل هكذا. جايه فيها لي طاي، فيها شوفوا مقطنه من الداخل، يعني تاع الشتا فريمون تاع جانفي وفيفري. وفيها القفايل منا، يعني اللي تبغي ترضع وكامل يعني تسحقها. فيها لي زيلاستيك منا، جايه سامبل يعني جايه سومون في الكري، شوفوا هكذا. وجايه وفيها البنطالون تاعها هاوليك شوفوا في الكري، نموت على الكري. شوف فيه لي زيلاستيك هنا. البنطالون ما فيهش الجيب، تريكو فيه الجيب هاوليك. وثاني البنطالون تاعها ثاني سخون من الداخل، لا غير روعه. هذه مش فيت شحال شريتها، مي اونطر 180 حتى 210. على بالكم بيجامات تاع الشتا يكونوا كاليتي ويكونوا خشان من الداخل، على بالكم بلي غاليين، يعني ما كاش من تحت 180. اللي يكونوا من تحت 180 يعني يكونوا الموديل ناقص يعني. مي هذه بزاف هايله، شبص ما كانش وحده ما عندهاش، نشوف نهار خرجوا كامل شراوهم. الوغ هذه بالبنطالون تاعها، هذه لا بروميير في السومون وفي الكري. عندي هذه ان روج، سي با دو روج، هذه باقيلا روج سيريز ولا. شوفوا هذا الموديل، هذه كيما الاخرى مي فيها دي سماك شغل، هذا موش تجيب ثاني سخونه من الداخل، شوفوا مقطنه. هذه ثاني بليطاي شريتها، هذه وقيله 180 وقيله 190، ما نكذبنيش ربي، وقيله 190. المهم بين 180 حتى 210 قلت لكم. شوفوا ها ثاني هذه فيها القفايل راهم بليطاي، ويلبسوا وتريكو تاعها ماشي قصير بزاف او يهبط شويه، نورمالمون هي تجي هنا هذا كل هابط. الوغ هذه هي والبنطالون تاعها هكذا. هذا هو البنطالون تاعها هاوليك. هاوليك البنطالون تاعها. البنطالون تاعها ثاني سخون من الداخل هاوليك، فيه القطن كامل، يعني كاليتي مليحه. هادو تاع الشتا سي لي سول اللي عندي. هادو هما لي دو اللي شريتهم في الشتا اللي فات، ماشي الشتا اللي فات، اش بونس الشتا اللي فات.
بيجامه تاع الصيف ما عنديش بزاف، ان شاء الله يا ربي يرفع علينا هاد البلا، هاد الوباء يا رب، ونخرج نشري بيجامات تاع شتاء بلوتو تاع الصيف. بون عندي هادو لي 3، وعندي هادي ثاني تاع شتاء. هذا البنطلون شريته من المول، من السي وايكيكي. هاوليك شوفوا شحال خشين وهايل، توجور مع الكري. شوفوا شحال خشين وهايل. هذا شريته 135 ألف. ثاني فيه لاستيك منا بلي طاي، سي دو ام. هذه شوف يلبسوها قلت لك. وهذا ثاني شريته من السي وايكيكي. هذا انا دي فوا كي نروح هكا المول سورتو في السي وايكيكي يجيبوا هكذا دي تروك شابين، نشري برك ونشري وننسق كيما هذا. مش فيتش البري تاعو شحال نحيت له التيكي، مش فيتش. مي في السي وايكيكي باين تيكوات يديروا 135 100 هكذا، ف 155 هذه يعني في هذه السومه. بون هذه لا تروازيام اللي شريت. هذيك البنطلون تاعها، هذا البنطلون ما فيهش لاستيك من تحت. هذا طبقهم. انا هادو البيجامات اللي عندي خفاف، دوك نقربهم ونوريهم لكم. هاوليك بيجامات. نبدا لكم بن هذه جوغ تريكو شوي طويل، يعني مش ليكات طويله. هاوليك هذه فيها مفتوحه شويه على الجوانب هكذا، فيها بتي بابيلون منا ومنا، جايه جوغ كتانها خفيفه لا بصح كتانها هايل بزاف هايل، وفيها القفايل منا تتفتح. هذه جبونس شريتها 140 ألف. هذه شريتها 140 غير سولدا. شوفوا البنطلون تاعها ثاني شحال هايل، يعني سوبل بزاف هايله وخفيفه، صعب لي مانش راكم تشوفوا. هذه بلي طاي. هذه بقات الاخر جبونس، كانت باقيه الاخرى. هاد لا كولور جبونس سي دو مارون، القلال مارون. هذيك تيها منا. شوفوا لي مانش تاعها كيفاه دايرين، شحال نتبعوا لي ديتاي لي مانش منا. هذيك كيفاه جايه هايله بزاف. هذه قلت لكم شريتها 140 ألف. هكذا طبقها. هكذا. بعد هذه البيجامه هي تاع خريف ولا ربيع. هذيك جايه في البيضاء يعني، ومانش لون وبلي طاي، وفيها البنطلون تاعها جاي في الغوز، يعني هذا التريكو تاعها سامبل وهذا كولوري. هذيك البنطلون تاعها. هذيك شوفوا البنطلون تاعها شحال هايل. شفتوا لي كولور تاعو سباقهم يبانوا مليح لي كولور في الغوز والماوف بزاف هايلين لي كولور، يعني فين فيه لو هذا بابيون. هذيك هذه شريتها 170 ألف. بليتو ماشي 170، 70 ألف. غير 70. التيسيو تاعها ماهوش مليح يعني ماهوش لو مايور، مي بون يعني تفي بالغرض. بوغ 70 ألف سافا كوا. هكذا. هذه لا دوزيام. هذه اوسي شريتها 70 ألف. نسيت باش نقول لكم، فيها يجيو معاهم هادو تاع الرقات هامليك تغطيو بهم العينين هكذا. هذه اوسي شريتها 70 ألف. شوفوا داكم التريكو. هذه سي دو روج سيريز ولا دو روز مع لو غري ولا سويت هكذا. جايه سامبل. جوبونس هذه ميو نورمالمون كيف شوفوا التريكو تاعها. هذيك
هذا تريكو وهذا البنطلون تاعها. هذيك ما فيهمش لي زيلاستيك من تحت على البنطلون. وهادو البيجامات اللي عندي وكل شيء صافي 2 عندي عامين ملي شريتهم. هذه البيجامه الثالثه اللي عندي، خفيفه ولا كولر تاعها باهيه. هادو لي دو ب70,000. وفيها هذه اللي قلت لكم. عندي هذه في الجري، هذه هاي اللي كيفاه دايره. هذه جوغ تريكو شوي طويل ماهيش ليكات، هكذا في الجري. شوفوا كيفاه دايره منا، فيها هكذا الشنطه والقفايل يتفتحوا ثاني وبليطاي. هذيك شوفي هكذا. ويجي معها لو بونطالون تاعها، البونطالون سامبل. هاك هذه يا ربي شحال شريتها، 160 هكذا. وهذه كي شريتها لقيت معها روبا تاعها، ماشي روبا تاعها مي تشبه لها. شوفوا هاي ليك، هذه روبا هذه جبونس لقيتها 180. هاي ليك كي اسمها كي جاتني هكذا تشبه لها شريتها. ثاني يتفتحوا القفافل، يعني المرأة اللي تزيد وكامل تحتاج يعني القفافل هذوك. هاوليك جايه روبا كيما هي، يعني خدها كامل سامبل من تحتها. هاوليك هذه في الجري والبيضة. هذه وقيله 180. يسمى شيتهم مع بعض هكذا. وهذه البيجامه اللي عندي راكم تشوفوا هنايا، هذه لي كات. شوفوا هذه لي كات حتى للركبه. راكم تشوفوا لا كولور. هذه سي دو بوردو، فيها مانش. هذه خشينه شويه، هذه ماهيش تاع خشينه يعني تاع خريف ومنا. ومعاها بونطالون في الكحل. هاوليك بونطالون في الكحل. هادو كما قلت لكم بيجامات هادو كل عندي شريتهم عامين. هذه شريتها ب60,000 لقيتها. شوفوا من قدام شحال شابه في هذا الشنطه ولا شوفوا سي دو كروشي. هذا شوفوا كروشي. هاي قلت لكم شوفوا ماهيش مفتوحه بزاف. هذه قلت لكم شريتها ب60,000. هذيك هكذا. وهذه كثرت الصومال بصح واش ديروا الله غالب. هذه بيجامه واحده اخرى. هذه في المارون، التيشيرت تاعها هايل. هذه تركي بلي مانش. هذه شريتها ب 150,000. وشوفوا البنطلون تاعها جاي اريير في الصومال، وفيه منا هذاك من تحت اللي زير. ماهمش ملاح بزاف مي بون. هذوما البيجامات اللي راهم يدوروا دوك صغار لي بونطالون مفتوح كامل كيما هذاك الكري اللي وريت لكم مع اللون كامل فيهم منا هاد لي بوند يجينيو. قلت لكم هادو بلي طاي يديروا 150,000. هكذا فيها الباندا. هذه شيتها من البازار. هذه شيتها ب100,000. هذا فيزو. شوفوا فيزو تاعها. انا جنب واحد لا كولور روز
نبغي الغوز بصح ماشي هاد الغوز مي بون هادي قلت واش فيه هاد لا كولور. شوفوا فين هاي الفيزو تاعها، الفيزو تاعها ما فيه حتى ديسان، جاي سامبل كامل هكذا. هايله بزاف خشين وهايل 100 ألف سبيان. وفيه تريكو هانديك، فيها تريكو. هادو ثاني في البليطاي قلت لكم دير ب100 ألف. جوبونس كاين في البيضه ثاني. هادو ثاني عندي بزاف ملي شريتهم. هي والفيزو تاعها هانديك. هذه شتا من الصيف من واحد الحانوت، يعني انا ما نعرفش الصيف بزاف، ما ندورش فيها بزاف، ولقيت واحد الحانوت دخلت ليه لقيت هذه البيجامه عجبتني. شوفوا شوفوا فهادو كامل قفايل يتفتحوا. هذا يسمع حبيت نبدل الموديل وفيها جيب منها. هذه جايه دومي مانش، سي لا سول اللي عندي دومي مانش جوبونس. عندي واحد اخرين دومي مانش دوك نوريه لكم. قلت لكم هذه جايه دومي مانش. شوف هذيك لا كولور شحال شابه. وفيها ان بونطالون، بونطالون تاعها شوفوا ماشي كما قلت لكم ما فيهش لاستيك من تحت. شوف جاي مفتوح كامل. وبلي طاي هذه يا ربي شحال شريتها 180 وقيله 180. وفي نفس الحانوت لقيت هاد لي سليب يبيعهم. هذه شريتها 65 ألف. فيها 3 فيها دو بلو سيال سومون. وهذه ان ميلونج دو 3 كولور. هذيك دوك نفتحها لكم كيف جايين. هذيك جايين وكل بهذا الشكل. شريت 3 سمان باكي فيه 3 وبلي طاي دومينو سي لا مارك دومينو. سي دومينو. هذيك هادو قلت لكم شريتهم 65 ألف منها من نفس الحانوت. هذا البنطلون شوف فيه لاستيك والتيشيرت تاعها هايل بزاف هايل. اسمع لازم تبدلي البيجامات، يعني قصدي تسحقي هكذا بيجامه مفتوحه منا، بيجامه على الاقل فيها قفايل غير منا، لازم نبدلو. وكتانها مليح هايل هكذا. هذه هايله. وبقات لي هذه البيجامه الاخرى اللي حنوريها لكم. كما راكم تشوفوا هذا التريكو انا شريته من المول، شريته وحده كما قلت لكم. يعني انا دي فوا نشري هكذا تريكوات وحده ونشوف لهم لي بونطالون، ولا سوا نشري بونطالون ونشوف لهم لي هو تاعهم. دونك هذا تريكو شريته وحده جاي خفيف وهايل، جاي هكذا في لي فلور. هذا وفيه من ديتاي فيه قفاله منه هكذا. هذا شريته 155 ألف. كما قلت لكم التريكو تاع السي وايكيكي كل يديروا 155. هذا وهذا البونطالون شاريه بيجاما 5 بياس. هذوك اللي يجيو في الباطا نورمالمون يديروا 650 هكذاك. بون هذا البونطالون هذيك البيجاما بلوتو تجي فيها بونطالون بوستي شورت قمجه وكيمونو. دونك ما جاش معها تريكو. انايا انا بغيت سمان نسقو مع هذا التريكو. شوف هاي شوف جات شويه صافا تقول تاعها يعني. قلت لكم بون هذا تريكو شيتو من المول. وهذا بيجاما تاع 5 بياس. هادو هما البيجامات اللي عندي اللي راني مخبيه. وقلت لكم يعني هادو كامل اللي وريت لكم بلي مانش. يسمى ما عنديش دومي مانش، ما عنديش تاع الصيف. يعني بهذا يعني بربي ان شاء الله في هذا الصيف نخرج نشري بيجامات تاع الصيف وجبب تاع ديما وتاع الاخر. بغيت نوريكم بيجامات واحد اخرين، زوج واحد اخرين فيهم الكيمونو كيما نقولوا تاع النفاس. هاد لي دو موديل هاد الموديل راهو متوفر في كل بلاصه. هذا الافلور كيما نقولوا تاع النفاس، ولو تقدري تلبسيه تو لي جور.
ماشي لازم نعرف. بون عندك فيها خيط على الكيمونو باش فيه يا ربي. هذا سي ان بونطالون جو بونس. هاوليك هذا بونطالون تيسيو تاعهم شحال هايل. هاد البيجاما راهي دير 250 ألف. شوفوا بيجاما هذا لو تاعها هذا تريكو هاوليك ويجي مع البونطالون تاعهم. شوفوا فيه القفايل منا بلي طاي لا مارك نور جاي افلاغ. شوف كيما من اللور كيما من القدام. هذا هو البونطالون تاعو وهذا الكيمونو تاعو. هاوليك كيمونو جاي حتى لتحت من تحت الركبه. شوفوا هكذا هذا التيشو تاعهم والله ما تندموا عليه شحال هايل. سي باسكو كي تغسلي تبدل ولا لا مي دركا التيشو تاعو بزاف هايل. قلت لكم هذا راه يجي من تحت الركبه وفيه الخيط تاعو. هاوليك هو يجي بلي مانش. بون الكيمونو بلي مانش والدخلاني تاعو دومي مانش. هذا بور لو بروميير قلت لكم هذا يدير 250 ألف. وهذا والله ما شفت البري تاعو وقيله يا 350 320 يا 290 والله ماني عارفه. شوفوا هادو ثاني 3 بياس يجي لو هكذا. انا خيرت هاد لا كولور بلو ما عنديش يعني انفان خيرت بلو. سي با دو بلو سي دو بلو فيغ وقيله ماهوش بلو سيال والله ماني عارفه. قلت لكم هذا شوفوا هذا الكيمونو الافلور بلي طاي وهذا ستاندار فري سايز. هاوليك جاي بهذا الشكل. فيه منا هاد الديتاي سما ماهوش ضيق يكبر يعني كي تكون كرشك كبيره يعني تكوني باللحم. شوفوا منا فيه الشنطه منا وسي هاوليك هكذا. وفيه لو بونطالون تاعو لو بونطالون الكيمونو. شوفوا البونطالون تاعو اوسي لا ميم كولور ما في حتى فلور ولا البونطالون تاعو ماشي مزير من تحت ما فيهش لاستيك. هاوليك جاي شباب سامبل وباهي. وفيه الكيمونو تاعو. الكيمونو بارابور الاخر لهذاك الافلام ماهوش طويل بزاف كيما الاخر. شوف هاوليك ماهوش جاي حتى شويه للركبه بصح هذاك الافلام هابط بزاف. وفيه منا يتربط بهذا الريبون. هاوليك قلت لكم هذا يدير يا 350 يا 320 يا 290. هادو كل عندي بزاف ملي شفتهم واحد 2 زون هكذا كي كنت نسلع. هادو ستاندار. هادو هما البيجامات كامل اللي راني مخبيه. بيجامات خفاف خشان تاع الشتاء وكامل. يعني اللي عندي كامل وبالاسعار اللي شفيت عليهم اني وريتهم لكم. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش ديروا لي اشتراك للقناه واذا كش ما عندكم هكذا حاجه تقولوها لي كتبوها لي في التعليقات. مرحبا بكامل البنات اللي دخلوا معنا جدد. نتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. مع السلامه. بسلامه البنات. باي باي.